أن الشهوة الجنسية لها إعداد، وأن الشهوة الجنسية مع الزوجة يعني فيها تمهيد، وإنه لا يمكن أن تصل امرأة أبدا إلى النضج الهرموني مع رجل قبل مرور 60 دقيقة على الأقل. زي ما عملوا الدورة بتاعة دورة حيوانات منوية، قالوا دورة حيوانات منوية لا يمكن يكتمل حيوانات منوية في الراجل قبل 4 أيام. فإذا أنت أيها الطبيب تريد تحليل السائل المنوي للرجل، يبقى لازم تشترط عليه 4 أيام لا جماع ولا احتلام، لا جماع ولا احتلام. يبقى 4 أيام لا جماع ولا احتلام عشان يعمل تحليل سائل منوي صح. لكن لو الراجل بيجامع كل يوم أو يحتلم كل يوم، مفيش تحليل سائل منوي. خلاص؟ يبقى أنا لو عندي السائل المنوي 4 أو 5 مللي، فكل يوم بيكون ملي. يبقى النهارده بيكون ملي، عدد الحيوانات المنويه في الملي، عدد الحيوانات المنويه في ثاني يوم، عدد الحيوانات المنويه في ثالث يوم، رابع يوم، لا تكتمل عدد الحيوانات المنويه الا كل 3 أو 4 أيام. حلوه دي مهمه. نعم. الرياضي وفي الشاب وفي الضعيف. في الرياضي والشاب والضعيف، انما ممكن يتاخر انتاج الحيوانات المنويه عند البعض ويزيد عند البعض. لكن اللي انا عايز اقول لك عليه جميل جدا، ودي حاجه مهمه. لو ان الشاب بيعمل عدد كل يوم، مستحيل كل يوم يجيب سائل منوي. يبقى هو بينزل سائل اسمه البروستاتا بس، سائل بروستاتا فقط. يبقى هو سائل بينزل بس سائل ابيض شفاف ملوش اي لازمه. عشان ينزل سائل منوي لازم يعدي عليهم 3 عشان المصنع يشتغل ويندي حيوانات منويه. خلاص؟ وبالتالي انا بقول لك انه ما بيتكونش قبل 3 4 ايام. وبالتالي لو انه في زوج قاعد مع زوجته وهو عنده نقص في حيوانات منويه بيجامع كل يوم، هو ما بيديش حيوانات منويه اصلا. فمهم جدا انك تبقى عارف يعني ايه انتاج حيوانات منويه. نفس الكلام بالنسبه للريباوند. لو احنا مثلا قلنا الرجل يريد ان يجامع زوجته مره او اكثر مره، يعني في كتب الطب كلها مستحيل يحصل انتصاب تاني قبل مرور 45 دقيقه. يبقى انا مش ممكن يحصل ارتخاء وانتصاب في نفس الوقت، مش هينفع ابدا. خلاص؟ مع الشهوه الكبيره جدا، مع الشهوه الكبيره جدا مش انتصاب قبل. يعني الراجل يقول لك انا ضعفت، انا مش قادر. لا يا حبيبي، ده دوره هرمونيه لازم تاخد حقها.